هل كان اللقاح السبب في وفاة مشار البلام؟ لماذا لم تقم الجهات الصحية بفحص الكورونا قبل إعطاء اللقاح؟ ولماذا تم إعطاء الديكادرون بعدما تأكد الإصابة والديكادرون معروف بتثبيط المناعة؟ وإذا كان قد استلم اللقاح كيف تمت إصابته بالكورونا؟ من اللقاح كان هو السبب بالإصابة. هذا ما سوف نتحدث به في هذا الفيديو عن ملابسات وفاة المرحوم مشار البلام. شلونكم يا جماعة الخير؟ وياكم دكتور زمن الخفاف من شمال انجلترا. الفيديو راح نتحدث به ونجاوب على كل هاي الأسئلة اللي جت ببالكم. مشار البلام قامة فنية كبيرة في الخليج العربي، وشارك بأعمال فنية رائعة وجميلة، وكان يسعى إلى تتويجها بعمل مهم جدا، ولكن اللي صار أنه استلم اللقاح. مشار البلام كان واحد من أهم النجوم وأهم كبار الشخصيات اللي دعوا إلى إعطاء لقاح الكورونا، واستلمه بنفسه وظهرت له لقاءات حتى بعد استلام اللقاح. أخذت اللقاح البارحة وتلقح وتكسرت، وكان مبين من الصوت أساس. تنصح الناس ياخذوا اللقاح؟ والله خذوه، احنا هو علينا إذا ما أخذنا اليوم بناخذه باكر، بس احنا الظاهر احنا الصفوف الأمامية الضحية الأولى. والده ظهر وهو يتحدث عن سبب الوفاة. اللي صار بعد إعطاء اللقاح أنه يوم بعد آخر بدأت حالته تدهور، وتم الكشف عن إصابته بالكورونا واحتاج أكسجين. مع الأكسجين تم إعطاء الدكساميثازون أو الديكادرون، دهورت حالته وتوفاه الأجل. لكن للإجابة عن هاي التساؤلات لازم نشوف الفيديو اللي يتكلم عنه الوالد، وبعدين نرجع لكم بعد الفيديو. الحمد لله والشكر، جزاكم الله خير وما قصرتوا، جزاكم الله خير. هذا من طيب الكويتيين وأصلهم وكل من سأل عنه في كل الدنيا. مشكورين يا يبا، مشكورين. هو أخذ اللقاح بس كان في كورونا، ما فحصوه قبل لا يعطونا اللقاح، ولا يفحصون أحد أصلا. لازم يفحصون أحد يشوف إذا في كورونا ولا ما في كورونا علشان يعطي اللقاح. أو عطوا اللقاح ما في شيء، صحته زينة، بس كانت في كورونا ماكو أعراض، وعطوا اللقاح وانتكس، وبعدين عطوا له إبرة الكرتزون، هذه اللي أنهته. والد المرحوم تحدث على أنه كانت عنده إصابة ولكن ما ظهر عليه أعراض، مع هذا تم إعطاء اللقاح. فشنو الإجراءات المعتمدة في الدول الغربية عند إعطاء اللقاح، وبالخصوص في المملكة المتحدة؟ ولماذا تم إعطاء الدكساميثازون بعد ذلك؟ أولا، بالنسبة للقاح، اللقاح لا يسبب العدوى، لأن اللقاح ليس فيروس مضاعف. هذا من جانب أول. الجانب الثاني، لماذا لم يتم فحص الكورونا؟ في المملكة المتحدة الإجراء المتبع أنه يتم سؤال المريض من قبل أحد الأطباء المؤهلين عن أعراض الإصابة بالكورونا، وإذا كان الشخص لا يحمل هذه الأعراض من الممكن أنه يستلم اللقاح. الفكرة عن السؤال عن الأعراض هو أنه تقليل الاحتمال أنه يكون الشخص مصاب بالكورونا ونعطيه اللقاح. زين، إذا شخص مصاب بالكورونا وتم إعطاء اللقاح، شنو الأضرار؟ الأضرار ليست إضرار بالشخص، ولكن المشكلة اللي ممكن تصير أنه يضيع اللقاح سدى. كيف؟ لأنه في ذلك الوقت يكون الجهاز المناعي في الجسم متحفز بسبب الفيروس اللي موجود، وبالتالي مشغول بالفيروس ولا يولد المناعة المطلوبة نتيجة إعطاء اللقاح، فتعتبر جرعة إضافية غير مفيدة، ولكن لا يتوقع أن ينتج منها ضرر. هذه النقطة المهمة. فالأفضل والإجراء المتبع أنه الشخص إذا عنده إصابة، سواء تم كشفها بالصدفة عن طريق المسحة أو كان الشخص لديه أعراض، يتم تأجيل اللقاح. هذا النقطة الأولى. النقطة الثانية أنه تدهورت حالته وتم إعطاء الدكساميثازون، والدكساميثازون معروف أنه مادة مثبطة للمناعة. لكن اللي يصير في حالة العدوى بالكورونا وكوفيد 19 أن الشخص تبدأ مناعته بمهاجمة الفيروس، وهذا اللي يسوي حالة الحمى وبعض الأحيان بعض القحة الموجودة. ولكن إذا رد الفعل المناعي وصل إلى مرحلة غير مسيطر عليها وبدأت الحالة تدهور، تتولد حالة تسمى بالعاصفة السيتوكينية، أو خلينا نسميها عاصفة المناعة. عاصفة المناعة هذه من تصير من نشوف دلائل عليها مثل احتياج المريض للأكسجين، هنا نعرف لازم نسيطر على الموضوع ولازم نكبح جماح هذه العاصفة السيتوكينية. شلون نسوي هذا الموضوع؟ نعطي دكساميثازون.
ديكساميثازون يقلل أثر هذه العاصفة، ولكن يقللها عند الأغلبية. هل راح ينجح في جميع الحالات؟ لا، بالدليل هو يقلل الوفيات ولكن لا يوصلها إلى الصفر. فعندما يدخل شخص يحتاج للأكسجين المستشفى نعطيه ديكساميثازون على مود نقلل هذا الموضوع، ولذلك أيضا لا نعطي الديكساميثازون قبل دخول المستشفى لأنه ما لقوا به أي فائدة قبل دخول المستشفى، لأن العاصفة السيتوكينية بعدها ما صارت. فإذن ما كان من الواجب أنه نعمل مسحة قبل إعطاء اللقاح، وإعطاء الديكساميثازون ما بيخل. المشكلة الأخرى إذا شخص أخذ اللقاح شلون تمت إصابته؟ عند إعطاء اللقاح أكو عاملين لازم نأخذهم بنظر الاعتبار. أولا المناعة لا تتكون مباشرة، تأخذ أسبوع إلى 3 أسابيع لتتكون. فأي شخص أصيب قبل إعطاء اللقاح أو بعد إعطاء اللقاح بأسبوع إلى 3 أسابيع ما يزال احتمال الإصابة ممكن، وبالتالي راح تظهر عليهم أعراض الكورونا. ولكن الفكرة أنه الكثيرين من الأشخاص اللي يأخذون اللقاح يكونوا ما مصابين، واحتمالية الإصابة خلال أول 7 أيام قليلة، وبالتالي نتمنى أنه يكونون المناعة بعد مرور الأيام. الشغلة الأخرى واللي هي كلش مهمة أنه لا يوجد لقاح ناجح 100%. تذكرون إعلان شركة فايزر واللي قالت أنه اللقاح يعمل 95%، يعني يبقون أكو 5% من الأشخاص ما تتولد عندهم مناعة من فيروس كورونا، فذول 5% راح يبقون معرضين للإصابة بالكورونا مع العلم أنه أخذوا اللقاح. ولكن الأمل أنه بتلقيح عدد كبير من أبناء المجتمع 95% من الأشخاص اللي حول هذا ولا 5% يكون عندهم مناعة من الفيروس، وبالتالي لا ينقلون العدوى ولا يسببون المشاكل الصحية لهذول 5% اللي ما تولد عندهم مناعة. وأيضا أنه 95% ما يحتاجون دخول المستشفى، وبالتالي يقل الضغط الصحي، والأجهزة الصحية والمستشفيات تكون مؤهلة وقادرة على استيعاب أعداد المصابين. لهذا السبب لازم نعطي اللقاح، ولهذا السبب ما يحتاج أنه نسوي فحص الكورونا قبل ما نعطي اللقاح، وماكو مشكلة إذا أعطينا الديكساميثازون بعد ما يحتاج الشخص الأكسجين. الحالة اللي صارت وفاة المأسوف عليه درس إنه وتذكير أنه لازم كنا نبقى ملتزمين بشروط الصحة العامة، وإن أخذنا اللقاح إلى أن يتم إعطاء اللقاح إلى نسبة كبيرة من المجتمع لازم نبقى متباعدين، إنه ما نتجمع في تجمعات غير ضرورية إلا لضرورة القصوى. مثلا طبيب يعمل في مستشفى هذا لازم يروح المستشفى، بس ماكو داعي للزيارات العائلية، ماكو داعي للتجمعات وإلى مجالس الفاتحة أو مجالس الأعراس. ولازم دائما نلتزم بالكمامة حتى الأشخاص اللي ما عندهم أعراض، لأنه 1 من كل 3 مصابين هو ما عنده أعراض ولكن ممكن ينقل عدوى الآخرين. وأيضا تغسيل الأيدي وأكنه يكون صحي. إذا كنتم مهتمين بالموضوع لا تنسون أنه تشاركون الفيديو، اضغطوا على زر الإعجاب وتابعوا القناة، لأنه نتحدث بها بمواضيع مهمة، ومن ضمنها موضوع تعزيز المناعة اللي حطيناه في فيديو سابق واللي راح أخليكم الرابط في أعلى الصفحة. تابعوا القناة. كان معاكم دكتور زميل خفاف، طبيب طوارئ من شمال إنجلترا.